السلام عليكم ومرحبا بكم بحلقه جديده من برنامجكم الاسبوعي الرياضه في سيمانه على قناه برلمان راديو الصراحه والمصداقيه. سي عباد صباح الخير ومرحبا بك. مرحبا صافا سي عباد. صافا تري بيان. كي السيمانه مزيان الحمد لله الله يبارك فيك. صحيحه. صافا كاين جديد هاد الايامات دائما كاين الجديد. الرياضه في سيمانه في اذاعتكم برلمان راديو الصراحه والمصداقيه، ودائما بجواري الخبير السيد عباد عبد اللطيف. سي عباد، هاد السيمانه هضرتي لي على واحد مشاركه مغربيه في السينغال ديالاش ديال ليكيب ناسيونال ديال التايكواندو. تري بيان تبارك الله. ابارامون مشى شي وفد كبير ياك؟ مشاو وفد كبير فريمون عناصر مزيانه بزاف، وكاين امل ان شاء الله باش يكونوا دي ريزولطا مزيانين بزاف. تري بيان. اللي كان معنا سي داودي كان السيمانه اللي فاتت داودي اون بليس ديالنا داو لي ميور دونك ليكيب ناسيونال مشات مزيانه بزاف. تري بيان. والمغرب فطور يوجد لواحد البطوله دوليه اللي غادي تكون في المغرب. شنو البطوله هذه؟ البطوله ديال البيتش فوليبول. داكور. البيتش فوليبول راه الجامعه خدامه باش تجيبها للمغرب هنايا. تنظن غيديروها في طنجه. مزيان. في طنجه وهي مؤهله للالعاب الاولمبيه. حتى الاخرى اللي شفنا هذه سنين كانت دارت في اكادير. كان غادي نقولوا واحد الماركه ماشي مشكل سواتش تور، ومن تما ما بقينا عاود شفنا البيتش فولي في من غير في لي جو افريكان الاخرين. والبيتش راه سيت اون كومبوزونت مهمه بزاف في لا فيدراسيون مونديال كاع ديال الفوليبول، وعنده جمهور كبير البيتش فوليبول. وحنا الحمد لله عندنا لي بلاج ديالنا وعندنا الطقس مزيان وعندنا يعني الحمد لله. خصنا غير شويه ديال التشجيع ويكون عندنا حنا دي زيكيب ناسيونال مزيانين في هذه الرياضه هذه. وعندنا زعما نقدروا هذا كنظن نتاهلوا الى جبناها لهنا المغرب. تنظن مع يعني الماروك يبقى ابريتي لو شامبيون وداك الشيء سي ليسونسيال. ما غنبقاوش ديك المهم المشاركه، يعني عندنا مستوى. بيان سور عندك ان بوتونسييل. تري بيان. ان بوتونسييل خص. اون بليس سي دو جوار. انا كنت حضرت الدوري الدولي الاخر اللي كان في اكادير. تبارك الله وصلنا بيه شفنا ابطال مغاربه اللي ما حسوش المغرب. اي سي تري اتليتيك. اكزاكتومون تري اتليتيك. فريمون يفو دو كوراج. سي لا شالور الرمله وجوج والتيران كبير. فوالا دونك با ايفيدون. اليوم اودي اخي عباد غادي نهضروا على واحد سبور كي اكزيست دوبي دي زاني قديم بزاف تهضروا عصور ديال هاد الرياضه هذه. كانت كيقولوا لها الرياضه ديال لي نوبل، الرياضه ديال لي تري، الرياضه ديال المسايفه. وكان نرحب اليوم بممثله الجامعه الملكيه المسايفه السيده الكوني سميره، بروميير فيس بريزيدونت ياك؟ لا مرحبا بك. الله يكبر بك. صافا كلشي مزيان؟ الحمد لله سان في بليزير نشوفكم. والبليزير بارطاجي. الله كنا طلعنا في 2015 في البطوله العربيه، وحصل لي الشرف اني نشوف اليوم استاذ ديالي السي عباد اللي حتى هو قامه ومعلمه رياضيه اللي نعتز بها بزاف. اول سؤال كي داير سي فتحي؟ لاباس عليه. صافا مزيان. كيسلم عليكم. كلشي بخير الحمد لله. لاحظنا ان سي فتحي بحال اللي عطى واحد الشحنه جديده للجامعه. بداو كيبانوا ابطال، بداو المسابقات، بدينا كنسمعوا الهضره على المسايفه اللي كانت سكتات بعض الايامات اللي كنا ما كناش كنسمعوا المسايفه. نقدر نقول لك بان من 2010 كاين دم جديد، كاين رؤيه جديده، كاين واحد تطلعات يعني مع القدوم ديال المكتب المديري الجديد على راسنا السي يوسف فتحي. 2012 بالضبط بدات الانطلاقه الفعليه اللي كنفتخروا بها وكنفتخروا بالانجاز وبكل ما هو زوين في الرياضه. احنا كابطال قدام، يعني احنا كممارسين رياضه المسايفه فاش كنا صغار او في يافعين او في الكبار، يعني كنا كنتمناو شي حوايج. هاد الشيء جمله ديال هاد الحوايج اللي كنا كنتمناوهم الحمد لله وصل الوقت انهم تحققوا على يد السي يوسف فتحي والمكتب المديري اللي محافظ على الاستقرار ومحافظ على التعاون وعلى النتائج الزوينه للجامعه الملكيه المغربيه للمسايفه. اللهم لك الحمد. ولاحظنا كان واحد الوجود كبير في الالعاب الافريقيه الاخرى اللي لاحظنا مغاربه برزو وجابوا ميداليات وتكلاساو 3 جو كخوا في الثالثين.
الثالثين على الالعاب الافريقيه. وكانت رياضه المسايفه، نقول لك علاش احنا رياضه المسايفه كنتسموا رياضه العائله. يعني الوقت اللي تيكون عندنا بطوله ولا شي حاجه تيكون عندنا عرس، يعني الالعاب الافريقيه كانت خير دليل. لان الا شفتي راه كنتي معنا والسي عباد كذلك راه حضر معنا ايطاب باغ ايطاب، بلي زوين وبلي خايب وبكل شيء. يعني القاعه كامله تم الاختيار ديالها بتوافق ديال اعضاء الجامعه. الديكور يعني بالمساعده ديال الشركه اللي كانت يعني بالاتفاق مع الناس ديال الجامعه. ولادنا هما اللي داروا الماتيريال، انستالاسيون ديال الماتيريال، كل شيء كان بالتعاون وبالتشارك. ميم لو ستاف تكنيك اللي كان اور لا سال، يعني خارج من لا سال، في الماتيريال ريباراسيون ديال الماتيريال، في الاستقبال ديال الوفود، في الاستقبال ديال كان كل شيء 100% اولاد المسايفه. يعني العرس ديالنا في واحد القاعه من بين العرس الكبير الوطني المغربي، كانت عندنا واحد القاعه اللي فيها العرس خاص برياضه المسايفه. وتما بانت التحالف، بانت القوه ديال المسايفه المغربيه. وهذه فرصه كنشكر اي واحد من ولاد المسايفه كبير وصغير اللي شارك ونجح معنا العرس ديالنا. الوغ كنهضروا على جامعه اللي موجوده. نعم سي تدخل سي عباد، تفضل. واحد الكلمه صغيره بالنسبه للالعاب الافريقيه. كانت فرصه في الحقيقه باش الجامعه تستافد من ماتيريال يعني اوتومون يعني بروفيسيونيل، كان مزيان. داكور. الو فاش قلت يا سي عباد استفدات، يعني شنو كاين شي واحد عطى لهم هذا الماتيريال؟ الوزاره تكلفت. الوزاره اذا كان ربح لكم ان تيرم دو لوجيستيك، يعني كان ربح مادي وربح معنوي. معناش مادي لان القيمه ديال، مع كل احتراماتي للسي عباد قطعت له كلامه، القيمه ديال العتاد اللي توصلت به الجامعه كانت قيمه مهمه ماليا. والدعم المعنوي هو انه تفاجئنا بالناس ديال الوزاره الوصيه والناس ديال اللجنه الاولمبيه كانوا معنا دقيقه بدقيقه. يعني كيجي واحد كيمشي واحد، كان لو ستون عندنا الناس كلهم معنا. هادشي علاش نقول واش هادشي ما كانش قبل؟ ما كانش قبل بكل صراحه. اول مره في التاريخ ديال المسايفه المغربيه كنتوصلوا بهذاك العدد ديال المواد ديال العتاد تقني لوجيستيكي، كل ما يخص الرياضه من الف الى يا. خصنا نديروا جوج افريكان كل عام سي عباد. ما كرهناش. وهي كانت فرصه باش يدعموا الجامعات و dans le cadre de ce qu'on appelle l'héritage des jeux. Donc خاصك تخلي شي حاجه. يعني لوكازيون كتجي هذه العاب قاريه عندها مستوى عالمي. يعني لو بودجي يبيرميتي كيسمح لكم انكم تقولوا وين نقدروا نعاونوا الجامعه. لو بودجي تيجي من بعد انك كتقول شنو خصني بعدا pour réussir. Donc يعني لو بودجي كيجي اون كونسيكونس. ياك السي عباد لما صحني لا غلط ان هذوك الجزر الافريكان كانوا خصهم يعطيو واحد ليماج ديال البلاد. بزاف ديال البلدان جاو افريقيه، انا لي ديليغاسيون كبار تبارك الله وصلوا. وكانت اول العاب افريقيه شاركت فيها جميع الدول الافريقيه تبارك الله وصلوا يعني سونز اكسبسيون. ما تخلات حتى شي دوله على المشاركه ديالها. وكان تقريبا 6000 اتليت. 6000 اللي كلات شربات ونعسات وماشي مدينه واحده. هادو لي زاتليت وعاد لي ستاف اللي معاهم ستاف تكنيك و2000 بينيفول تبارك الله وصلوا. وتقريبا 800 كادر تكنيك. غادي نديروا برنامج خاص ان شاء الله. سي فري سي انتريسون. مهم جدا. سيتي ان ميغا ايفينمون زعما ماشي. والمره الاولى في المغرب اللي دار ان ايفينمون باغي بهذا الكم ديال العدائين وديال المسؤولين وعاد لي زوفيسيال كان بال دامباسادور اون بال دو مينيستر اللي يجيو. هي كانت واحد 12000 تبارك الله موبيليزيا زعما بوغ تجندات. على شحال من نهار سي عباد؟ ايوا واحد كان جور بعداك. تبارك الله. يعني لا درتي واحد العمليه حسابيه، هاد الملتيبليكاسيون ديال هاد الناس جورناليك من غير لا لوجيستيك راه
هي كانت 5 جور ديال لا كومبيتيسيون مي كانوا واحد شهرين ديال بريباراسيون. تبارك الله. عاد سي فري عاد قبل. لا بيان سور دابا حتى نهضروا على شاك فيدراسيون راه كان دارت التعداد. انا كان واحد كاسي عباد غادي ندير واحد البرنامج خاص بلي افريكان حتى تعجبني بزاف. خصنا نعرفوا لي ديتاي حيت انت تبارك الله كنتي هو لو ديريكتور جينيرال في هذيك ليبوك وكنتي داز على يدك وشفتي اش واقع وداك الشيء وكان همك الكبير انه هو المغرب يبان واعر في هذاك الشيء. سي تري امبورطون سا. وخصنا نهضروا على الموضوع هذا. نرجعوا للسيده سميره اسمحي لنا عفاك غادي نرجعوا نهضروا على المسايفه على الاسكريم. عندنا بطل مغربي وجاتني زعما كنقول الاسكريم في المغرب وعندهم اللي غيمثلون في لي جوز اولمبيك واحد السيد اللي كلاسي 16 مونديال 16 عالميا ومغربي وغادي وكان 20 رتبه 20 بايكيب بالفرق. وهذا السيد هذا غادي يمثل المغرب في الالعاب الاولمبيه. كنظن هذه اول مره المغرب غادي يكون حاضر بالسكرين في الالعاب الاولمبيه لا ما كذبت. الله يا ربي. لا المره الثانيه كنظن. الله يا ربي. علاش؟ الحمد لله من سنه 1961 الالعاب الاولمبيه بروما تم تمثيل المغرب بالمرحوم استاذنا اللي كنترحموا عليه في 61 يعني كان ديك الساعه الجامعه عندها 4 سنين. عندها حنا نقدروا نرجعوا للتاريخ ديال المسايفه لان فيه واحد الغلط شويه. المهم في 61 الالعاب الاولمبيه بروما كتبقى مسجله للتاريخ. استاذنا سيدي عبد الرؤوف الفاسي الله يرحمه وليه برحمه الله متر ضخم كان وسي محمد بن جلون. هادو كانوا اول مغاربه 100% يعني مغاربه وكنأكد عليها كيمثلوا المغرب في الالعاب الاولمبيه بروما. كان تمثيليه كانوا من موراها تمثيليات يعني تقريبا يمكن المغرب الى غاتي 2 و 3 فوا لي جوز اولمبيك في يعني كاينه مشاركه من هو دائما لا. عندنا المشاركه في الالعاب الاولمبيه. كاين بون لا جينيراسيون ديالي انايا ابار كاين غزافيي علي كاين عصام الرامي قيدوم وعميد المنتخب المغربي للسلاح سيف المبارزه وكاين كريم الهواري وعلي غزافيي كان في فلوري سلاح الشيش. الرامي كان هو وكريم الهواري كانوا في سلاح سيف المبارزه. اذا نقولوا المره السادسه اللي غتشاركوا تقريبا. ولكن لاحظت هذا اسمع لي كان قلت لي مدام سميره اخر مره كانت المشاركه يعني اخر الالعاب الاولمبيه اللي كانت في البرازيل كانت المشاركه لاول مره بصيغه المؤنث. يعني كانت يسرى زكراني في سلاح سيف سلاح الشيش كانت المتأهلة الوحيدة من المغرب للألعاب الأولمبية في الرياضة ديالنا. هذا العام كاين حسام الكرد. حسام الكرد بطل مغربي محتل المرتبة 16 عالميا وهذه الأول مرة لأن قبل منه كان علي غزافيي في سلاح الشيش المرتبة 32 عالميا. لا لا حتى الاغلبيه ديال العدائين اللي كيمثلوا المغرب خارج ارض الوطن وفي الالعاب الاولمبيه ما عايشينش في المغرب. واش بصح ولا كذب؟ صراحه حسام ما عايش في المغرب عايش في فرنسا. كريم الهواري اللي منه كاين مغاربه لا واش كاين شي مغاربه اللي من عندنا حنا مشاو شاركوا في الالعاب الاولمبيه؟ كانوا لا جينيراسيون الاولى بحال الفاسي بحال سي بن شلون بحال عبد الرؤوف الفاسي هادو كانوا هنايا. مي هاد لا جينيراسيون اللي حنا بدينا انا تنقول لك يعني عندنا بدايه لا بيريود ديالنا او الفتره ديالنا نقدروا من 2012 لدابا فعلا عايش في فرنسا ولكن التدريب والعتاد والسوتيان والدعم وكل ما كيحتاجوا فهو مغربي 100%. دابا نتوما كجامعه لا كان عداء في الخارج نتوما كتكلفوا به بطبيعه الحال. تري بيان هذه مهمه بطبيعه الحال يعني بالتدريب ديالو بالاقامه ديالو كونسونطراسيون ديالو كلشي ديالو عنده التدريب عنده المتر دارم ديالو لان رياضتنا ماشي سهله. خصنا متر دارم خصك واحد الساعات ديال التدريب يوميا. عندك البروغرام ديالو ديال البريباراسيون عندك المشاركات ديالو. كاينين عندنا 4 ديال لي زيتاب اللي هما مهمين في العام خصو يدوزهم كاملين وماشي غير هو بوحدو يعني كاين فريق
بحال بطولة العالم او سميتها، خاصك الفريق كامل يشارك وعاد يشارك في انديفيديوال. هادو راه ماشي فرنسا ولا اسبانيا ولا ايطاليا اللي كتخلص عليه، لا هذا راه سي ان بروغرام مغربي، يعني كاين برنامج ديال الجميع خارج من المنحه المغربيه، خارج من عندنا حنا، باش هذاك العداء كيتكون ربما في ظروف احسن، لان العيش ديالو تما، الدراسه ديالو تما، العمل ديالو تما، ولكن النهار اللي كنعيطوا عليه كيجي للمغرب، كيشارك بسميه المغرب. والدليل هو ان في الاحتفاليه المئويه ديال الرياضات المسيفه الابطال ديالنا كلهم اللي على برا كلهم دخلوا للمغرب وشاركوا ولعبوا مع ابطال مغاربه محليين، وكانت واحد المنافسه اللي زعما واحد الاحتفاليه اللي جميله من نوعها. شكرا لسميرة، هذا بدا وضحتي شي حوايج اللي مهمين جدا. سي عباد، لو فيت ان احنا كجامعات ملكيه مغربيه لا في اي رياضه كنمشيو نقلبوا على ابطال في البلدان الاخرين كيكونوا ديجا واجدين، واش هذا الشيء تيسهل مأموريه للجامعات ولا تيزيد واحد مسؤوليه اخرى للجامعات؟ هو سي ان كومبليمون ومسؤوليه بجوج، يعني هي مساله تكميليه ومساله ضروريه حتى هي، لان حنا الجاليه ديالنا الميكرو اسيو بعدا فيك شويه، حنا الجاليه ديالنا كاينه كبيره، يعني لا في فرنسا ولا في دول المهجر، وعندهم ان بوتونسيال كبير، وتلقاو دي كونديسيون دونطرينمون مزيانين، تلقاو دي ستركتور مزيانين، تلقاو من ناحيه التقنيه ومن ناحيه المواكبه، وتلقاو داكشي في مستوى عالي، اذا تيعطيو. دونك الجامعه ما فيها باس الى سي دينيشي واحد لاتليت او نيفو في واحد البلاد، ما فيها باس تيبقى مغربي. هذا ربح المغرب، ربح المغرب. ودابا انا سميره، واش دابا السي حسام فاش كيجي للمغرب مع الوليدات الصغار راه قدوه لهم هما بطبيعه الحال، اكزامبل، يعني كلشي بغى يولي في واش كيكونوا دي جورني بورتوفيرت اللي كيكون حاضر فيهم؟ كيفاش كدوز هاد اللحظات هاد؟ هو نقدر نقول لك الوقت اللي تيكون حسام هنايا في المغرب كون على يقين انه في القاعه الجامعيه كيجي كيقوم بزياره للفريق الوطني بيان سور كامل، وكون على يقين يكون عنده الوقت اكثر غيقوم بزياره مراكز والانديه اللي كاينه خارج مدينه الدار البيضاء، لان دابا بكره مدام أنا دابا الرياضة المسيفة ماشي حكر على مدينة الدار البيضاء كما كانت قبل، وهذه السياسة اللي نهجتها الجامعة من نهار البداية ديالها في 2012. يعني مسألة وقت. لي ستاج راه بيان سور تيكونوا معاه وليدات المحليين، الوقت اللي تيكون هنا تيمشي للقاعة الجامعية كيشوف المنتخب يسونطرين، يعني ما عندوش ما كاينش واحد الميز أو واحد الفرق، ماشي غير حسام، جميع الابطال ديالنا اللي كاينين على برا ما كاينش واحد الفرق ما بين محلي ودولي. اون فوا كنجمعوا في القاعه كنجمعوا عائله وحده دي زاتليت ماروكان مغاربه، كنسطر على كلمه مغاربه يقول لي انا بغيت نرجع غير ل 1960، يعني لي جو دو روم 61 لا 60 لي جو دو روم دو 1960 هادو كان فيهم السي راضي الله يرحمه، لا فاموز كورس ديال راضي الله يرحمه، وكانوا ابطال بصراحه. كان المنتخب الوطني بزاف ديال لي ديسيبلين، الديليغاسيون كانت كبيره اون فيت، كانت مهمه وكان زعما ما يعني شرفوا المغرب زعما رغم الله المغرب ديك الساعه استقلال فهمتيني. لي فيدراسيون ديالنا كانوا تكرياو في 1957، يعني حتى لا فيدراسيون دي سكريم راه الى تكرياو من 1957 فهمتيني. دونك وكانوا ابطال الحمد لله، وكان يعني جو كو هذيك اللحظه كي امبورطونت سي كندوزو من الكولونياليزم فرنسا وداك الشيء، كنلعبوا سواء درابو ماروكان مغربي، يعني اي عداء اللي غادي يمشي لاي مباراه ولا لقاء دولي راه غادي يكون ماشي. انا ما كرهتش نعيش هذيك اللحظه نكون عايش معهم ديك الساعه. هي الالعاب الاولمبيه ديال 1960 كانت نكسه بالنسبه لفرنسا بكل المقاييس، لان فرنسا في لي جو دو روم يعني ما جابت والو تقريبا، ما جابت حيت كتجيب افريقيا، يعني كانت عندها دابا سي عباد نحيدوا اللعابه ديال البلدان الافارقه اللي عايشين في فرنسا ونحيدوا قول لي شكون غادي يدير الرياضه في هذيك البلاد من غير لي سكريم بيان سور كلكو سبور اللي بحال دابا التنس ولا هذا بون باقي الحمد لله عندهم لي اوترومير تما خدامين عليهم. زعما كنلاحظوا ان ليميغراسيون نفعت فرنسا في السبور
حيت لو سبور دو او نيفو علاش لو سبور دو او نيفو تيطلب واحد الطاقه ديال التحمل فهمتيني واحد كاباسيتي دو ريزيستانس دونكيسي وكاين سور شارج وكاين بزاف تضحيه خصك تكون وهذا الشيء يعني راه قالها بلاتيني قبل من شحال هذه قال لك لو بروبليم دو سبور فرونسي سي ان بروبليم دوم هما ما عندهمش دابا ما تيمشي واحد من المغرب ولا تيمشي من افريقيا ولا شي حاجه تيكون عنده الطاقه ديال التحمل تيصبر وتيكد باش يقدر يوصل لواحد النتيجه حيت راه كيوصل الاتليت دو نيفو تيوصل دو سكون نابيل لو سورباسمون راه تيفوت الطاقه ديالو هو في لونطرينمون راه تيفوت الطاقه ديالو باش نهار لا كومبيتيسيون على الاقل افيك لو ستريس ديال لا كومبيتيسيون ديال داك الكونتكست اللي تيكون فيه وداك الشيء هذا تيقدر كيف تيقولوا pendant l'entraînement ce sont les muscles qui font défaut et pendant la compétition c'est le système nerveux central qui fait défaut donc خاصك تكون تتحكم بزاف في لونطرينمون خاصك تفوت اكثر من القياس داكشي اللي بغيت توصل ليه انت نهار لا كومبيتيسيون هذا ميساج لبعض اللعابه اللي كيسمعوا لينا. نرجعوا لسميره باسكو باقي لنا واحد 6 دقائق معاك بيتو 5 دقائق حيت من بعد سميره غادي نستقبلوا علي اللي هو الديريكتور تكنيك ديال الجامعه وحصل لي الشرف تعرفت عليه تبارك الله وصلنا به عليه اللي كان حتى هو بطل ومثل المغرب في الالعاب الاولمبيه. غادي يكون معنا ان شاء الله من بعد الفاصل. لاله سميره نعم سيدي لاحظنا ان خصكم تشاركوا ولا بدا في 4 ديال المسابقات الدوليه في العام بصح هادشي في كل سلاح تري بيان. الوزاره عطاتكم واحد المنحه سنويه شحال كتنقام كل مشاركه دوليه؟ كل مشاركه دوليه كاين المشاركه قبل من الوباء ديال كورونا وكاين المشاركه في عز الازمه ديال كورونا. يعني مثلا الا كنا قلنا البطوله افريقيه اللي كانت شاركنا فيها في مالي باش نديو اون فغي ديليغاسيون باش ناخذوا المرتبه الاولى على الفريق المغربي في السلاح والمرتبه الاولى في الانديفيديوال في السلاح السيف وتكون واحد المشاركه يعني راه ما مشاوش فيها لي ممثلي الجامعه راه مشاو غير لي زاتليت لي زونترينور وحكم. راه كلفتنا الربع ديال الميزانيه. فاش تقول 4 الميزانيه شحال بعد الميزانيه شحال بعد الميزانيه 4 ديالها شحال الميزانيه لا بغيتي مدام ما الميزانيه قول انا ما تقولش قول لنا سي عبد في اخبارك سي 2 مليون درهم 2 مليون درهم في العام. انا نقول لك استاذي الفاضل نجيو نشرحوها بالمعقول انا واصله هنا شرح لي بصراحه ومصداقيه بصراحه ومصداقيه وحله ليا هنايا. الا كانت مالي غتكلفتني 50 مليون هذه كومبيتيسيون وحده. الا كان غيمشيو عندي الدراري غيديروا باغي فانكوفر عنده الدوحه عنده فانكوفر عنده بلا مش تراجم عنده البرازيل وعنده ايتاب اخرى المانيا غيمشيو 4. حسب الطياره شحال حسب لوطيل شحال حسب الماكله ديالو شحال حسب الانسكريبسيون باش يشارك شحال هادشي كامل اللي صيفطتهم هاد 4 ديال لي زيتاب ما يخلصوش الموضوع. ماشي خلصنا الموضوع راه خلصنا التيفيه حتى هي. لا سميره المشكل لا خليني جبتي موضوع مهم باقي لك دقيقه على هاد الدقيقه غنقولها. الا كنا في عز الازمه ديال كورونا عوض ما تمشي كازا كايرو خصك دير كازا ميكرو عافاك الا كان مسمع. الا بغيتي تمشي غير البطوله الاخيره اللي وقعت في الكاليفيكاسيون اللي كانت في مصر بون اللي جا من برا الكايرو راه جا اللي جا من كندا اللي كانوا في ستاج في كندا راه جاو اللي مشى من المغرب. واش عرفتي الروتور كايرو اسطنبول داكار كازا وما كاينش ترانزيت وما كاينش ليسكال كاينين دي بيي وحسابه استاذي عندي ورقه وستيلو. الا كانت كل تصافيره كياخذ الربع باش نمثلوا المغرب ونجيبوا نتيجه بلا ما نحسبوا الفونكسيونمون بلا ما نحسبوا البطولات الوطنيه بلا ما نحسبوا لي ستاج بلا ما نحسبوا بزاف ديال الحوايج. وهنا فين كاين الاشكال. هنا الناس اللي ما فاهمينش اللي ما عارفينش يقول لك كياخذوا المنحه ومالهم راه عندهم المنحه
علاش ما داروش هذا هو المشكل. وانا كنتمنى يكون الميساج ديالك وصل. لا سميرة جبتيني تلقطه الحاسمه وحبستيني. لا الوقت داركنا. ماشي. مدام الكوني سميرة بروميير فيس بريزيدون ديال الجمعيه الملكيه ديال رياضه المسيفه، كنشكرك بزاف على الحضور ديالك معنا، على التلقائيه ديالك، وعلى بزاف ديال لي زانفورماسيون اللي عطيتينا اللي ما كناش في خبرنا كسي عباد. تماما. شكرا بزاف لاله سميرة. مرحبا. غنستقبلوا من بعد لو ديريكتور تكنيك بيان سور اللي هو السي علي الحسيني كزافيي. الوغ علي حسيني كزافيي اللي هضرت معاه قبيله، عجبني بزاف الهضره. المشكل اللي عنده ما تهضرش بالعربيه. غادي نحاولوا نترجموا. هذا مشكل عنده انه كيهضر بالشلحه. لا هنا غادي لا كيهضر بالشلحه وبالفرنسيه وبالانجليزيه لان هو اصول ديالو من مدينه تيزنيت والدراسه ديالو كلها كانت في فرنسا، وهو المدير التقني، وفي نفس الوقت بطل مغربي وشارك في الاولمبياد 2 فوا، وعنده ما يتقال. تري بيان بارفي. غنشوفوا شنو عنده ما يتقال. لا سميرة شكرا بزاف الحضور ديالك. سلامي الكبير سي فتحي وبون كوراج بور لو ريست. جو سي كو غادي في واحد الطريق اللي زوينه بزاف الا خلونا غادي يخليوكم ان شاء الله. ان شاء الله. وحنا تنتداو الصراحه والمصداقيه. حنا مع رياضه المسيفه حتى نوصلوها لداك الشيء اللي كنا كنتمناو. كنشكروا الكوني سميرة لا بروميير فيس بريزيدون ديال الجمعيه الملكيه ديال الاسكريم ديال المسيفه. والان غادي نستقبلوا لو ديريكتور تكنيك المدير التقني ديال الجامعه الملكيه للمسيفه سي علي الحسين كزافيي. علي كومون سافا؟ Ça va très bien, merci de l'invitation. الوغ نعلم المستمعين ان كزافيي علي ما تيهضرش العربيه، تيهضر الشلحه والفرنساويه. غادي نترجموا او فيغ ميزير مع السي علي باش المستمعين يفهموا علاش كنهضروا. الوغ l'escrime علي، je sais que تبارك الله vous étiez 32e mondialement, vous avez participé aux Jeux Olympiques représentant le Maroc toujours, et là vous êtes au Maroc pour gérer la direction technique de cette jeune fédération, parce qu'on parle de 2012 quand même, c'est récent. Comment ça se passe à la fédération, Ali? Donc ma venue a été décidée depuis longtemps, mais comme j'avais déjà des engagements en France, puisque je suis né en France, je suis de grands-parents marocains, mais de parents français, double nationalité. Ça a été mis sur les rails depuis 2010. Et comme moi j'avais ma vie professionnelle, mon double cursus professionnel et sportif en France, je l'ai continué jusqu'en 2018. Et là, un changement de direction, une envie de prendre des risques. إذا الانطلاقة ديال علي الحسين اللي بدات في 2010 في فرنسا بأنه عنده رغبة أنه يجي يعاون المغرب ويمثل المغرب، وعنده واحد الكورسوس ولا المستوى الدراسي اللي كان خدام به في فرنسا، وبغى يجي يعاون المغرب اللي جا في 2012 2012 تري بيان. الوغ علي في 2012 بدات المغامرة المغربية كمدير تقني ديريكت، directeur technique direct depuis 2012. Non, j'ai été entraîneur national. إذا كمدرب pendant un an. عام. Et après on m'a proposé le poste de directeur technique. كيفاش جا التعيين ديالك كمدرب تقني؟ Comment est venue l'accréditation, donc plutôt le passage d'entraîneur à directeur technique? Alors il y a eu deux raisons. La raison c'est l'expérience en tant qu'athlète. Donc je l'utilise. Je l'utilisais en tant qu'entraîneur, puisque je connaissais le parcours. Et deuxièmement, parce qu'en France, un maître d'armes, un professeur d'escrime, a entièrement la gestion et le développement d'un club. Oui. Très bien. Et comment dire, et grâce à cette expérience depuis 10 années, j'étais capable d'avoir un projet sur plusieurs années pour un développement d'une activité sportive qui est l'escrime. فاش كنهضروا على ميتر دارم بحال شي رياضه ديال الكاراتيه ولا الجودو ياك ميتر، يعني هو اللي عارف كل شيء. Le maître c'est lui qui sait tout en fait, qui a une expérience, qui a, comment on dit en anglais, knowledge de ce sport en fait. Alors en escrime, c'est la connotation de maître est considérée comme c'est des grades? Non, il est considéré comme la personne qui est capable de maîtriser l'art. Et c'est pas la parole ultime. C'est la personne qui maîtrise
les armes, en l'occurrence l'épée, le fleuret, le sabre dans l'escrime. يعني أستاذ في رياضة المسيفة. Voilà. Si on peut dire ça. Voilà. Très bien. Alors, نبداو بالعداء. On va commencer avec l'athlète ou l'escrimeur. نعرفوا شحال تيسوى هاد l'escrimeur. Combien coûte un escrimeur? Alors, combien coûte l'équipement, vous voulez dire? L'équipement, exactement. D'accord. Donc, un équipement de base pour un escrimeur lambda qui commence l'escrime, c'est autour de 1200 dirhams. La veste, le masque, la protection pour le visage et l'arme. Donc, c'est pas onéreux pour une pratique. إذا ب 1200 درهم نقدروا نمارسوا الرياضة هذه. Voilà. Après, vous avez, comme tous les sports, de l'équipement haute performance pour les compétitions internationales. Et là, on monte le prix un peu plus, puisque c'est un équipement qui a des normes internationales. On nomme ça des newtons chez nous, la résistance au coup. Donc tout le matériel qu'on utilise pour les compétitions internationales résiste à 800 newtons, c'est-à-dire 800 kg de pression au centimètre carré. D'accord. Donc c'est pas du tout les mêmes tarifs. Donc on arrive à 3000 dirhams la tenue. Très bien. إذا لا بغينا نفسروا هادشي السي عباد أنت كخبير في الرياضات أن المسيفة نقدروا نمارسوها كمبتدئين بواحد الثمن اللي هو 1200 درهم. اللبسه كنظن كاين مغاربه اللي يمكن لهم هذوك اللبسه كتبقى كنظن شحال العام كومبيان دور اون توني سنوات. هضرنا على 800 نيوتن باش نفسروا للمستمعين شنو هي نيوتن وشنو هي 800 نيوتن. كتكون في الكسوه ديال واحد العداء دو او نيفو يعني بروفيسيونيل. C'est la résistance du tissu. Tellement elle est dense, tellement elle est bien travaillée. سي عباد نقربوا شويه على الميكرو تخبر هذاك ديك لا توني كتكون dense, très dense باش هذاك الارم ما تقدرش يبيرسيها. يعني الكسوه خص يكون فيها واحد العدد ديال الفيبر باش السيف ما يدخلش في سميتو باش هذاك كيتبروتيجا. دونك اون تيرم دو سيكوريتي Comme le gilet pare-balles. Géré par le bas. C'est le même tissu utilisé. D'accord, très bien. Même principe. Très très bien. ولاحظنا السي علي انكم فرقتوا هاد السكريم ولا من منذ زمان تفرق ما بين ثلاثه ديال السيوفه. On a 3 sortes d'épées de compétition. D'armes, d'accord. Puisque l'épée est une arme. Alors on a l'épée, on a le fleuret et on a le sabre. D'accord, هادو ثلاثه. D'accord. Alors وكل واحد تيشارك في النوع ديال. Alors chacun participe dans un genre d'épée ou comment ça se passe? Alors d'armes. Si on peut faire un parallèle avec d'autres sports, oui. C'est comme la course à pied. Vous avez des gens qui courent une petite distance, vous avez ceux qui courent une grande distance, et il y a ceux qui courent une distance avec des obstacles. Très bien. D'accord. En escrime, les 3 armes ont des règles différentes. Pourquoi? Parce que historiquement, on n'utilisait qu'une seule arme, qui est l'épée, le sif, connu au Maroc, parce que c'était l'arme de guerre, à proprement parler. Et à la guerre, il y avait des gens qui étaient à pied, donc qui utilisaient une épée, et des gens qui étaient à cheval, qui utilisaient un sabre. Et on utilisait le fleuret comme arme d'étude. Donc, on a gardé les mêmes cibles. À cheval, on vise la tête et le haut du corps, puisque vous êtes à cheval. Et à l'épée, tu vises tout. D'accord. Et on a utilisé le fleuret comme arme d'apprentissage parce qu'on ne touchait que le tronc. Le tronc, c'est pas la tête, ni les bras, ni les jambes. Donc, à l'entraînement, tu visais le buste. Ça fait que quand tu partais à la guerre, bah, tu pouvais rater le buste parce que tu tuais l'autre quand même. Mais tu étais précis. إذا هنا فسرنا عليه شنو هما الثلاثه ديال السيوفه اللي كيمارسوا بهم ياك. عندنا الفلوري اللي هو الريشاش كوم سا ياك. وعندنا لو صابر اللي هو السيف هذا. علاش؟ لان ليستوار جات بينا الحروب ديال هذا. كاين اللي حارب السيف على العود كيكون في الارض. يعني كل واحد فيه كيضرب لادفيرسير ديالو. وهذا منين جات هاد ليستوار ديال الثلاثه ديال السيوفه اللي تنستعملوهم في هاد الرياضه اللي هي المسايفه. Alors à votre arrivée au Maroc en tant qu'athlète de haut niveau, 32e mondial, quelle était la situation au Maroc à l'époque? Au niveau du sport. Au niveau du sport, oui. Très compliqué parce que il n'y avait pas de développement de l'activité. Il y avait juste des gens qui vivaient avec une histoire de l'escrime arrivée avec les coloniaux, la France. Donc les gens ont connu ce sport grâce
à la France et ils ont vécu dessus. Mais ils n'ont pas eu de développement. يعني فاش وصلتي للمغرب في 2012 كمدرب لقيتي ان الرياضات ديال المسيفه في المغرب ما باغاش تطور، بقاو ديما عايشين في ديك التاريخ ديال النصارى اللي كانوا عايشين هنا وبهذيك الرياضه ديال الاسكريم وما تطوراتش. اذا اول حاجه جيتي درتي شنو هي سي علي؟ quand tu es venu que c'est la première chose que vous avez vu qu'il fallait faire En tant que sportif en tant que sportif et en tant qu'entraîneur aussi. En tant que sportif, j'avais pas de vision plus que ça que de la réussite de mon sport. J'étais athlète de haut niveau. Donc je voulais arriver au plus haut niveau possible. Et pour un athlète, dans le monde entier, dans n'importe quel pays qui soit, le but ultime, c'est les Jeux Olympiques. D'accord. Et j'avais dans mon esprit et dans mon cœur que cet objectif. La chance que j'ai eue, c'est d'avoir la double nationalité et qu'on me donne ma chance au Maroc de représenter le drapeau aux compétitions internationales. J'avais un niveau suffisant en Afrique pour pouvoir me qualifier aux Jeux Olympiques. Très bien, c'est Ali. إذا سي عباد قال واحد الحاجة مهمة كيقول الجنسية المزدوجة يعني مغربي فرنسي. هذيك كنا جبدنا هذا الموضوع هذا كنا النهار الأول مع الناس ديال السكيت بورد وقلت لي خصو ولا بد يكون عنده جواز مغربي. ضروري. وعارفين بزاف ديال الأجانب اللي تيبغيو يجيو يلعبوا في المغرب كيلقاو مشاكل باش يكون عندهم هذا الجواز هذا. تنقولوا الجواز المغربي معناه انه عنده الجنسيه المغربيه. دابا اول حاجه اللي دار علي فجا باش يمثل المغرب، يعني ما كانش عنده جواز مغربي، اول حاجه خصو لابد يكون عنده جواز مغربي باش يمثل المغرب. وهذا يمكن كنظن ça a été rapide pour faire un passeport marocain à l'époque. J'ai la double nationalité. Tu vous l'aviez toujours? Je l'ai. Très très bien. Depuis toujours, donc vous n'avez pas ce problème. Depuis l'âge où on m'a donné la possibilité de choisir, oui. J'ai pas choisi, j'ai pris les deux. Très très bien, parfait. إذا كان عندك الجنسية مزدوجة c'était un rêve de représenter le Maroc dans une compétition internationale? Je ne réfléchissais pas comme ça. Je réfléchissais en tant que sportif de haut niveau. Et le rêve ultime, c'était les Jeux Olympiques. D'accord. Si on vous avait proposé de jouer avec un drapeau français, est-ce que vous l'auriez fait? لا كانوا طلبوا منكم انت كمقيم في فرنسا ومزداد في فرنسا وكان طلبت منك الدوله الفرنسيه انك تمثلها في الالعاب الاولمبيه، واش كنتي تمثلها ولا تمثلها بلاد اخرى؟ Alors cette question elle est facile à répondre pour moi parce que je n'ai pas commencé comme sport à l'escrime. D'accord. Moi j'ai fait toute ma vie sportive en tant que basketteur. Ah d'accord. Sauf que je dépasse pas 1m80. Donc arrivé à 15 ans... Tony Parker, tu vois, ma كبيرش بزاف. Ouais, on choisit pas. Donc à 15 ans, j'ai arrêté le basket parce que moi mon objectif c'était le sport de très haut niveau. Et comme mon père avait pratiqué l'escrime, il m'a proposé l'escrime. Et j'ai été performant en escrime qu'à l'âge de 25 ans. اذا في 15 عام حبستي الباسكيت، كنتي بغيتي تلعب الباسكيت واخا القامه ديالك كنظن ماشي ديال الباسكيت، وهضرنا ان مشكله القامه ما بقاش بزاف في الباسكيت. لاحظنا ان كاين ديستريبيوتور فريمون قصار بزاف ولكن تبارك الله وصل عندهم اعداء كبار. والوالد ديالك كيمارس المسايفه وهذا كان هو لو كليك باش مشيتي للمسايفه. On peut dire tomber amoureux. Tomber amoureux. Alors الوالد حببك في المسايفه. Alors الوالد ديالك مغربي مقيم في فرنسا. Votre père il est français. Il est marocain, il vit. Oui, il est marocain et il vit en France. Il vit en France. Un amoureux de l'escrime, تيبغي المسايفة. عنده ولده علي اللي كيلعب الباسكت، قال لي لا أنت خصك تلعب الاسكريم بحال باك وداك الشيء. شحال د الوقت؟ Combien de temps il faut pour un athlète d'entraînement par jour pour devenir un bon escrimeur؟ شحال د الوقت خاص العداء اللي كيدير المسايفة باش يولي مسايف كبير؟ Alors j'ai un problème avec cette réponse parce qu'on parle en tant d'ETN technicien ou en tant que sportif? En tant que technicien. En tant que technicien. On a parlé d'un truc très important. Vous et moi, vous m'avez dit que ce qui est bien dans l'escrime, ce n'est ni la taille ni la force, c'est la technique. C'est la technique. احنا واقع هضرك قبيله قال لك بان الصحه ولا الطوله وداك الشيء راه ماشي اناتو للمسايفه. Par contre la technique est très importante. Donc il faut 10 ans pour comprendre le sport. Et 10 ans pour le pratiquer vraiment. 20 ans. En gros. Et si vous êtes doué. Parce que le problème de l'escrime, c'est que c'est pas parce que tu as compris que tu vas être bon. Et c'est pas parce que tu es bon que tu as compris. Et c'est l'ensemble des deux. C'est d'où la difficulté de cette activité. C'est que
ce qui est visible réellement, c'est que les filles jusqu'à l'âge de 10 ans battent tous les garçons. هذه مهمه، هذه سي عباد اللي قال باش المستمعين يفهموا شنو تيقول لنا سي علي، اللي هو مهم جدا. قال لك ماشي هو تكون مزيان انك فهمتي، ولا ماشي هو انك تكون فهمتي انك مزيان. هذه نحيدها باتساع. ولاحظنا ان البنات الصغر ديالهم حتى العمر ديال 10 سنين تيربحوا الدراري في الاسكريم. مسألة عادي، مسألة طبيعية. طبيعية. لا طبيعية. علاش حيت سور البلان فيزيولوجيك البنت عندها 10 سنين بحال الولد عنده 10 سنين. هذه كاينه. سي ما كاينش فرق نهائي. Je crois qu'il vient de répondre à la question, c'est que le plan physiologique d'un enfant de 10 ans, qu'il soit fille ou garçon, biométrique aussi, c'est physique. Sur le plan Très, physique très et physiologique بحال يعني. Et après à 15 ans, il y a un gros changement hormonal. Désolé d'être un petit peu technique. Un gros changement hormonal, et certains garçons qui ont un petit peu mieux acquis la technique battent les filles. Mais moi j'ai déjà vu des filles top 10 mondiales battre des garçons top 20 mondial. C'est possible. À un certain âge. Adulte. يعني لاحظنا ان كاين بعض البنات اللي كبار في السن وربحوا اولاد الاسكريم. تفضل سي عباد. انا عندي une question. مرحبا بيان سور، تفضل. Xavier, il y a le projet ou le programme fédéral technique. Il repose sur quoi en fait? C'est-à-dire quelles sont les priorités, tout à l'heure vous avez parlé que vous avez mis en place un programme de développement de la discipline au niveau de la fédération. السؤال هو نهضروا على البرنامج التقني ديال الجامعة. Exactement. Et il repose sur quoi? C'est quoi vos priorités? C'est quoi? شنو هما الأولويات؟ Exactement. Donc on aimerait bien savoir. D'accord. Alors moi j'ai adhéré complètement au projet puisque le président quand il est arrivé en 2012, il avait un vrai objectif à long terme. Alors qu'au départ, le sport marocain, je parle de l'escrime, n'avait aucun projet à long terme. Donc là, il m'a proposé un travail sur 20 ans. Donc il m'a dit, moi, Youssef Fatih, notre président, m'a dit, je veux d'abord développer l'escrime à haut niveau, pour qu'il soit visible par le monde de l'escrime, que le Maroc ait un nom dans le monde de l'escrime. Et à partir de ce moment-là, on trouvera les moyens de développer l'escrime à l'intérieur du Maroc. إذا سي فتحي البرنامج ديالو هو أنه يبين هذه الرياضة دوليا، هي الأولى بأبطال عالمية. الشكل ديال السي علي ولا السي حسام اللي غادي يمثل المغرب في الألعاب الأولمبية لمدة 20 سنة ياك ولا sur 20 ans. Un programme sur 20 ans. Sur 20 ans. Et la première pierre de cet édifice, c'est Oussam El Khor, puisque en 2012, il a été approché par le président de la fédération et lui a expliqué le projet. En ce temps-là, Oussam faisait partie de l'équipe de France. إذا حسام كمقيم في فرنسا، جنسية فرنسية، بطل عالمي، رتبة 16، وكان سبق له يمكن لعب مع الفريق الوطني الفرنسي. لا، il a joué avec l'équipe nationale. Oui, il a joué jusqu'à l'âge de 17 ans avec l'équipe nationale et il était top 10 mondial en junior. Alors, est-ce que ça n'a pas créé un problème pour la fédération marocaine, sachant que déjà ce jeune-là faisait partie de l'équipe nationale de France? Alors, واش هذا ما خلقش مشكل بحيث انه كان كيمارس مع الفريق الوطني الفرنسي؟ La réponse est très simple. Ouais. En France, on le voyait que en tant que sportif de haut niveau. Au Maroc, on lui a permis d'avoir un métier, d'avoir un objectif personnel, professionnel, en double relation avec le sport. Nous, on lui a, en fin de compte, il a été mis à l'écart par la France parce qu'il voulait faire un cursus de podologue, de docteur podologue. Et en France, c'est très mal vu de consacrer tout son temps à son projet professionnel. On veut absolument qu'il ait un projet d'abord sportif, et quand il aura fini son projet sportif, qu'il aura atteint le maximum, il aura le droit de changer de projet. Et nous, on lui a dit, tu es une personne qui a un double projet et nous, ça nous intéresse. سي عباد، هذا يمكن واخا يكون واحد مارس مع بلاد اخرى يعاود يمارس مع البلاد الاخرى؟ لا، على حسب السبور، على حسب الرياضه، على حسب كل فيدراسيون عندها قانون ديالها، عندها القانون ديالها.
اللي تينظمها شحال خصو يلعب شحال ما هذا دونك حيت انا اخباري خلص 3 سنين ما تلعبش مع ديك الفريق عاد تقدر لا تلعب. على حسب لي ريغلومون سبورتيف ديال لا فيدراسيون انترناسيونال كونسيرني. مزيان. ودابا الحمد لله حسام de toute façon Hussam maintenant ça y est il est marocain représente le Maroc aux Jeux Olympiques c'est acté c'est signé c'est fait c'est fini. Oui, avec beaucoup de difficultés, puisque la France n'a pas voulu. احنا رجعنا لهذا. Ils nous ont bloqué 3 ans. Voilà donc اذا كاين قانون. donc voilà les Voilà, le règlements règlement, parce qu'il y a un règlement en fait qui dit que l'athlète, s'il a déjà joué avec une sélection d'un pays, il doit participer pendant 3 ans avec cette équipe-là pour rejoindre une autre nation ou un autre pays. Non, il n'a pas le droit d'avoir participé avec quelque nation que ce Pendant soit 3 ans. pendant 3 Exactement. ans, pas avoir de classement mondial pendant 3 ans Ouais. pour pouvoir faire une demande et que les deux parties, donc l'ancienne nation et la nouvelle nation, soient d'accord du changement et que la fédération internationale accepte ce changement. Donc il y a trois parties dans la négociation. Si l'un des trois n'est pas d'accord, ce n'est pas possible. Ou d'abord, alhamdoulilah, les 3 sont d'accord. Avec beaucoup de difficultés, la France a accepté. Ouais, bien. Moi, je n'étais pas dans ce cas-là, puisque j'avais jamais Ouais. participé pour aucune compétition internationale pour la اذا France. نقدروا نقولوا ان حسام الكرد ضحى باردون ضحى بواحد الوقت من التدريب ديالو ومن الممارسات ديالو باش يلعب مع بلادو مع المغرب. تماما. Est-ce qu'il a vraiment sacrifié du temps pour jouer pour le Maroc, c'est ça? على ما فهمت انا من سي علي ان هذا الاتليت هذا بيسكو كان عنده ان دوبل اوبجيكتيف سي عبيد كان عنده ان دوبل اوبجيكتيف كان عنده الاوبجيكتيف سبورتيف ديالو كارير سبورتيف وعنده كارير بروفيسيونيل ديالو شي كان بودولوج وكان ميم طون اتليت. ودونك الجامعه الملكيه هي عاوناته في هذا الدوبل اوبجيكتيف ديالو داكشي علاش هو الى اديري يعني هذا الشيء دارت الجامعه الملكيه ديال الاسكريم وكنحييها باسكو راه عطات واحد الفرصه لواحد البطل اللي كان يقدر يكون في فرنسا غيتحبس عليه كاع كلشي حيت ما كتعطيش الحق انه يخدم في واحد الميدان ديالو ويمارس هذيك الرياضه. لا هما عندهم اون فرانس راه عندهم لا جيستيون دو كارير عندهم ولكن هو اللي بغى كارير سبورتيف سبورتيف بروفيسيونيل ولكن تيقول لك حيت لونطرينمون انتونس ماكسيمال اي كونتينيو خصها تكون دابور لا ميداي اي ابري ملي تسالي عاد سير كمل ديك لي زيتود ديالك اللي غادي دير لان لونطرينمون اي انتونس شاك جور خصو 3 اور حتى 4 اور كاين 6 اور بعض المرات دي فوا ماتنون لي جون سونطرين لو ماتان لو سوار دونك فو ديال هذاك لو سبور اكزاكتومون دونك ان انطرينمون انتونس دونك ما يبقاش ليه الوقت فين غادي يمشي هو وغادي يبدا يقرا ولا يدير شي حاجه ولا اكسيتيرا لي زارونجمون اورير ما واخا يديرهم باش يقرا مثلا يعني باش يوصل لو نيفو ما غيمكن ليش اي دونك هما بالنسبه لهم يفو فيغ لو شوا دابور سبورتيف عاد من بعد سير كمل داكشي اللي غادي دير. تري بيان الحلقه ديالهم قربت تكمل بغيت غير نسول السي علي. الوغ علي سي vous plaît maintenant ce sport l'escrime si nous on veut ou nos enfants aller essayer ce sport et devenir peut-être un jour champion marocain d'escrime qu'est-ce qu'il faut faire شنو خصنا نديرو حنايا لا بغينا وليداتنا يتعلموا هذه الرياضه ويمارسوها يمكن يولوا ابطال في هذه الرياضه هذه. Donc dans un premier temps, vous allez sur marocescrime.com. Alors marocescrime.com هو le site ديالكم. C'est notre site. الصفحه ديالكم. C'est le site de la fédération. Et dessus, il y a un lien pour envoyer un message à la fédération. Vous expliquez à la fédération où vous êtes et la fédération va vous diriger vers un club. Sinon, sur le même site, vous avez un tableau explicatif des clubs existants avec les contacts des clubs directement. شنو هو العمر او العمر اللي مزيان واحد يبدا فيه هذه الرياضه؟ Quel est l'âge idéal pour commencer à pratiquer ce sport? C'est une bonne question. Je dirais il n'y a pas d'âge pour être intelligent. certes, mais quand même, si je vous dis, moi j'ai une fille de 5 ans. Oui. Est-ce que ça serait peut-être bien de انا بنتي عندها 5 سنين واش كنظن يمكن نديها نجرب هذا لا هو كتبدا ما حيت كتبدا من الصغر عندك لي شانس باش تكون مزيان يعني واش une question très les enfants est-ce qu'ils n'ont pas peur d'avoir une arme à la main ou un sabre هذا سؤال واش هاد الوليدات واش ما كاينش ديك الخلعه ديال انه السيف في يدو.
J'aime bien, sans faire exprès, vous avez rejoint vos deux questions. Exactement. D'accord. Ça, c'est très intelligent de votre part. En fin de compte, l'enfant de 5 ans va arriver dans l'activité comme un jeu. Dans sa tête, c'est un jouet qu'il a dans la main. D'accord ? Et à partir du moment où il aura quelqu'un en face de lui, c'est plus du tout un jeu. D'accord. Même s'il a 5 ans. D'accord ? يعني Donner في un الأول ballon. لعبه وفاش يوقف حداك l'adversaire كيولي حاجه اخرى. C'est plus la même discussion. D'accord. Ça peut être ton ami, mais une fois que tu auras l'arme et qu'il aura l'arme, et que tu auras compris qu'à la fin, il y en a un qui va gagner et un qui va perdre, c'est plus la même discussion que tes 5 ans ou que tes 60 ans. Très bien. سي علي الحسين كزافيي ميرسي انفينيمون شكرا بزاف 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 على التوضيحات عطيتينا هذه الرياضه اللي بزاف الناس ما كانوش كيعرفوها واليوم غراس علي اون ا كومبري ان بو سكو سي كلي سكريم مازال خصنا نجلسوا مع لا، السيد باش خصنا- يشرح لنا لو بروغرام فيدرال دابا هذا الشيء مازال نديرو ان تكنيك شاء الله دونك. خطوه اخرى تكنيك ديجا اون ا يو اون غراند ايدي مالوغوزمون الوقت ما سمحش لينا مي اون ا يو اون بون ايدي sur l'escrime au Maroc sur votre parcours aussi c'est votre histoire l'histoire aussi des jeunes Marocains qui vont représenter le Maroc aux Jeux Olympiques et ça nous fait plaisir merci infiniment Si Ali Hussein Xavier tout ce que vous avez dit nous avez raconté on vous dit merci beaucoup سي عباد شكرا بزاف على التدخلات ديالك الله يبارك دائما فيك. في المستوى وداك الشيء دقيق وقانوني شكرا. ديال dites-moi Et si vous voulez découvrir mieux notre sport, le 25 juillet, alors كاين واحد التاريخ heure 25 de Tokyo, يوليو nous avons l'athlète marocain qui va représenter le Maroc dans le tableau de 32 très bien pour les Jeux Olympiques et c'est une forte chance de médaille pour les Jeux Olympiques. اذا تفرجوا نهار 25 يوليو من الجابون مشاركه ديال حسام الكرد البطل المغربي اللي نقدروا نجيبوا معاه شي ميداليه ان شاء الله نتمنوا له غير التوفيق ان شاء الله شكرا بزاف للجميع شكرا للمستمعين الكرام كانت هذه الرياضه في سيمانه في اذاعتكم برلمان راديو الصراحه مصداقيه تهلاو في راسكم نطلعوا السيمانه الجايه